ومن هنا ظهرت أول عملة معدنية بجد، وده كان حوالي في سنة 600 قبل الميلاد. نبدأ بالصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. قبل ما تظهر الفلوس كنا بنتعامل بالمقايضة، والمقايضة دي كانت أول شكل من أشكال التجارة في التاريخ. الناس ساعتها كانت بتبدل حاجة بحاجة، يعني مثلا واحد عنده لحمة واللي قصاده عنده قمح، فهنا كانوا بيبدلوا سوا وكل واحد بياخد اللي محتاجه. ساعتها كانت الحياة بسيطة جدا، بس برضه كانت مليانة مشاكل، والمشاكل دي كانت زي المقايضة لأنها معقدة جدا. يعني مثلا لو أنا عندي نوع من أنواع المواشي وعايز هدوم، واروح لصاحب محل الهدوم هيقول لي لا انا مش عايز مواشي، انا عايز قمح. فساعتها انا بدور على حد يكون عنده قمح ويكون عايز مواشي، وهو ياخد المواشي وانا اخد القمح، وبعد كده اروح بالقمح للراجل اللي عنده الهدوم وابدل ساعتها. فكانت لفه كبيره جدا. بس تعرف ان المقايضه دي كانت اول نظام اقتصادي عرفته البشريه، وده حصل لما الانسان بدا يزرع ويربي حيوانات. وساعتها كانت كل قريه عندها حاجه مميزه، يعني مثلا القريه دي كانت بتزرع، والقريه اللي جنبها كانت بتصطاد، والقرية اللي قبليهم كانت بتصنع. وكل ده كان بيحصل عشان الكل يكمل بعض. بس حصلت مشكلة تانية كبيرة جدا. دوس على السهم اللي تحت ده.